بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. موضوعنا منقول عن وصف المملكة بعنوان أقضي على الشخير بزيت النعناع. كشف موقع دراكسي عن عدة طرق طبيعية يمكنها أن تساعد في التخلص تماما من مشكلة الشخير التي قد تصيب البعض وتسبب إزعاجا كبيرا لهم أثناء النوم، فضلا عن الإزعاج الأكبر لمن ينامون بالقرب منهم. وذكر الموقع أن أبرز طرق علاج الشخير تتمثل في الهضم السليم والسهل، ولذا فيمكن الاستناد إلى النعناع المنعش لتسهيل عملية الهضم، وبالتالي الحد من الشخير أثناء النوم، لأن النعناع مفيد في صعوبة الهضم الذي يصيب الأمعاء لدى البعض. كذلك يمكن الاهتمام بزيت النعناع ذاته في هذا الصدد أيضا. ووفقا للموقع المذكور سلفا، فإنه يقلل من الاحتقان الذي يصيب أنوف البعض، مما يجعل الشخير من أحد أعراض هذا الاحتقان. ويمكن للشاي بالنعناع أن يكون مشروبا مفيدا في هذه المشكلة ومحاولة تخفيفها. والسلام عليكم. وتابع الموقع أيضا فإن زيت النعناع يمكنك إضافة البعض من قطراتها الصغيرة على المياه الدافئة ذات البخار المتصاعد، مما يساعد استنشاقك لها على تفتيح الأنف والإحساس بشعور أفضل، يساعدك على علاج الشخير وتقليله قدر الإمكان. وكذلك يساعد على علاج مشكلات الأنف والتنفس بشكل أفضل من السابق. كما يمكنك تناول الأناناس المفيد في علاج هذه المشكلة أيضا. كذلك يمكن لبعض الأطعمة التي تحتوي على فيتامين سي المهم والمفيد للجسم أن تكون مفيدة في علاج الشخير، مثل البعباية. وكذلك يمكن أن يلعب البروكلي الأخضر المفيد هذا الدور الهام، لأنها نوعيات أطعمة تساعد على تعزيز دفاعات الجسم والتخلص من بعض مشكلات الأنف، وبالتالي يمكن الحد من هذه المشكلة المزعجة. كما يمكن الاستعانة بالفلفل الأحمر. كذلك فإن تجنب تناول الكحول من أهم النصائح للحد من الشخير قدر الإمكان. وأضاف الموقع أن البعد عن تناول المنتجات المشتقة من اللبن والحليب، وكذلك عدم الامتلاء وتناول الكثير من الطعام وبكميات كبيرة، تجنب هذه الأشياء يساعد في علاج الشخير. كذلك الحفاظ على وزن مثالي يجنبك الإصابة به، لأن الوزن الزائد قد يزيد من فرص الإصابة بالشخير ويجعلك غير مرتاح بشكل كبير أثناء النوم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.